سلام البنات، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم بغيت نشارك معكم معقوده اللي كتجي بحال ديال المطاعم زوينه بزاف، جربوها. انا خديت تقريبا كيلو ديال البطاطا، درتو تسلق ومن بعد غادي نطحنها غير بالفورشيط، يعني ما نديروهاش في الطحانه باش ما يعني من الاحسن يبقاو فيها هذوك الطريفات. المهم دابا نوريكم كيفاش. اول حاجه قبل ما غادي نطحنها غادي نصايب واحد العجينه اللي غادي نديرو فيها هاد المعقوده هادي. المهم هانتوما معايا وغادي تعرفوا علاش وكيفاش الطريقه. دابا غادي عندي هنايا تقريبا زلافه مع مراش ديال الطحين، غادي نزيد عليها شويه ديال التحميره من اجل اللون، كذلك الخرقوم، بالنسبه للخرقوم والتحميره الكميه على حساب نتوما اللي بغيتو تحصلوا عليه، وشويه ديال الملحه على حساب باش ما يجيناش هاد الطحين هذا ما يجيش باسل من صوفيه بطاطا ان شاء الله. ومعلقه كبيره ديال الخميره فوريه ديال الخبز. وعندي هنا الماء يكون دافي شويه، اصلا دابا الحال سخون يعني تقدروا ديروه عادي من روبيني. غادي ندير شويه ديال الماء، تقريبا الخليط كياخذ لنا كاس د الماء، حيت هذا الخليط ما خاصوش يجي جاري، خاصو يجي شي شويه ثقيل. نخلطو مزيان ما بين كاس حتى كاس ونص ديال الماء. انا عندي هنا كاس ونص على حساب الطحين النوعيه ديالو واش كيشرب ولا لا. صافي كنخلط هكا مزيان. غادي نزيد هاد شويه، يعني انا الكميه اللي عطيتكم درت فيها كاس ونص ديال الماء. وغنخلطو بحال هكا مزيان. صافي حتى كتخلط الخليط مزيان كيكون بهذا القوام هذا، يعني ما جاريش وما عاقدش، كيكون بحال هكا. صافي غادي نغطيه بابي سولوفان بلاستيك وغادي نخليه يخمر وغادي نوجد معكم المعقوده ان شاء الله. غادي نصايب الصلصه اللي غادي ترافق لينا المعقوده ديالنا ان شاء الله، اللي فيها انا المهم هنا قطعت 4 الحبات كبارين ديال المطيشه بالقشور ديالهم. تقدروا تستعملوا مطيشه مصبره، يعني مطيشه الحك ديروا 2 معالق كبار وتغليوهم وغديروهم على الطريقه اللي غادي نديرو حنا من بعد من طيب ليا مطيشه. ولكن من الافضل يعني تفاديا دوك المصبرات وديجا حنا غادي ناكلو القلي، فهاد الطريقه حتى هي زوينه وكتجي بها بنينه بزاف. فانا غادي نديرها في واحد الكاميله، غادي ندير هاد 4 الحبات ديال المطيشه، ما غاديش نكثر معاها الماء، غادي ندير غير قياس فقط اللي غادي طيب فيه. حنا محتاجين اننا نديروها بقشورها باش تعطينا داك اللون الاحمر. صافي انا درت معها كاس ديال الماء باش يطيب ليا. المهم نتوما غتشوفوا القياس اللي خاص طيب لكم فيهم المطيشه ديالكم، فقط يعني غير كتغطي غير شويه بالماء. يعني انا نحاول نوريكم يعني كما شفتوا الماء يعني ما واصلش ليها حتى الفوق. وصافي غادي ندير هاد الطبخ طيب يعني تطيب مزيان ونرجع معكم. المهم البنات من بعد ما طابت المطيشه طحنتها. بالنسبه لي عنده مهم تحنيها في الميكسور او في مولينيكس او ديك الطحانه ديال اليد. المهم الا طحنتيها في الطحانه ديال اليد راه ديجا كتعزل القشره ويعني وداك الزريعه ديالها كيتعزلوا الفوق، يعني كتهبط غير اللب ديال المطيشه. الا طحنتيها في مولينيكس اولا في الميكسور كما درت انا، طحنتها غير بالميكسور، فمن بعد كنصفيها في الصفايه. انا نوريكم يعني من بعد هاكنو يعني هادشي كامل هذا كيتلاحني القشور والزريعه يعني من بعد ما صفيتها. صافي يعني كنخلي غير الصوص
بحال هكا. دابا غادي نمشيو للمكونات اللي غادي نضيفو عليها. عندي هنا الهريسه، معلقه صغيره ديال الكمون، الملحه على حسب الذوق بطبيعه الحال وعلى حسب الكميه، معلقه صغيره مع عمراش ديال التحمير. المهم هادو هما المكونات اللي عندي. الربيع، معلقه كبيره حتى 2 معالق كبار ديال الخل. غادي نضيف الخل. هاد لاصوص هادي هي اللي كتخلينا ناكلو معقوده واللي كتعجبنا وكنمشيو على ودها باش ناكلوها في السناك. المهم معلقه كبيره ديال الربيع، تحميره، هريسه، اما الهريسه اما ديك الصوص الحاره اللي كنتوفر، كمون، الملحه ما غنديرش كلشي صندوق. صافي غادي نخلط هذا الشيء كامل مزيان. انا غادي نجيب عندي واحد الطراب صغير غادي نديرو بها باش يعني العناصر تندمج مع بعضياتها مزيان. بالنسبه للحار كيبقى على حسب الذوق، الا ما كنتوش كتاكلوا الحار ما ديروش، اولا غير تستمر غير كتجيب داك المذاق الحار كتجي زوينه بزاف. صافي هنا كتكون وجدات عندي لاصوص اللي غادي نرافق بها معقوده ان شاء الله. صافي بحال هكا كتجي. صافي من بعد كتذوقوا كتشوفوا شنو هو المكون اللي ناقص مثلا في المذاق. الا كتعجبكم حامضه تقدروا تزيدوا الخل، الملح مثلا اذا كانت ناقصه، وصافي. المهم هادو هما المكونات. الا كان كذلك كيعجبكم الحامض تقدروا تزيدوا. صافي هادو هما المكونات ديالها. الصراحه كتجي زوينه بزاف درجه كبيره. جربوها وما غاديش تندموا عليها. انا شفت عند واحد الشيف وجربتها وصراحه زوينه بزاف وما كتخطانيش نهائي. بالنسبه للبطاطا فغادي نديرها غير بالفورشيط كي كتشوفوا بحال هكا. ما كملت البطاطا يعني ماشتها كامله بحال هكا. دابا غادي نمشيو ان شاء الله العطريه اللي غادي نديرو ليها. هنا عندي معلقه كبيره ديال الربيع، عندي 2 ضروسه صغيورين ديال الثومه دابا مع الحال سخون اللي شوبه مجهده بزاف. عندي اما الهريسه اما الصوص حاره. انا غندير هذا القياس. المهم اللي ما كتعجبوش يعني ما كيقدرش على الحار يقدر يتفادى او يدير كميه اقل. شويه ديال البزار يعني الفلفل الاسود. درنا ندير الهريسه او لاصوص حاره ما نكثروش من البزار. الكمون تقريبا معلقه صغيره مع عمراش. خرقوم كذلك راس معلقه. تحميره نفس الشيء هي. والملح اكيد على حسب الذوق ديال كل واحد. انا الملح صراحه ما كنعرفش القياس ديالها الا الا درتها بيديا. سبحان الله ما عرفتش علاش. المهم خاصني نديرها بيدي باش كنجيب القياس هو هذاك. صافي من بعد تقدروا يعني الملح ماشي مشكل يعني من بعد من صايبوها الا كانت مسوسه ولا شي حاجه تقدروا تزيدوها. صافي غادي نخدمها بيديا دابا بحال هكا باش ندخل فيها المكونات كامله. من بعد ما وجدت كلشي يعني ها هي معقوده من بعد ما خدمتها لاصوص اللي شاركت معكم. لا بات اللي غادي نديرو فيها سميتو معقوده قبل ما نقليوها. هنا بلاطو درت فيه شويه ديال الزيت غنبقى ندير دابا كويرات. المهم نتوما الحجم اللي بغيتو. هي صراحه كتجي زوينه هكا صغيره كتجي احسن. المهم انا غندير هذا القياس
وغادي نبسطها هكايا بيديا بحال هكا وغنحطها. الا كان معكم اللي غادي يعاونكم فصافي كتوجدوها بحال كتبغي شي 3 د الحبات كديروا الزيت سخون وكتبقاو تغطسوها. هنايا داكشي اللي غندير حتى انا. صافي غادي نبقى نكمل بحال هكايا كنكورها مزيان وكنبرك عليها هكا وتنحطها نفس الشيء حتى كنكمل. يعني هذا العقده اللي عندي كامله، العقده اللي عندي كامله، العجينه ديال البطاطا كامله بهذه الطريقه هذه. غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، كتجي زوينه بزاف والواحد صراحه كيتشهى بحال هاد المسائل هذه مره ماشي مشكل. وبهذه الطريقه هذه راه ما تشربش الزيت نهائيا، كتجي مزيان. المهم خليكم معايا، انا غادي المهم غادي نوريكم الطريقه ديالي. انا راني بديت كنخلي، المهم كنشد معقوده كنديرها في هذيك لاباط اللي درت معكم بالطحين، ديك العجينه اللي صايبت معكم كنغطي مزيان المعقوده بها وكنخلي بحال هكا وكنديرها في الزيت اللي كتكون سخونه. ولا كانت شي بلاصه معريه كنزيدها شويه ديال العجينه باش ما يشربلياش الزيت بحال هكا. كتجي صراحه زوينه وبهذه الطريقه راه ما كتشرب لكمش الزيت وكتجي زوينه بزاف. غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. صافي كنخليوها حتى كتحمر مزيان بحال هذا. هي تعلات ليا هنا كنهز شويه وكنغطيها باش ما كتجينيش شاربه الزيت وكنخليها طيب وتحمر كما شفتوا هنايا. هي كتجي زوينه بزاف كتحمريها وصافي. المهم كتخليوها تحمر على حسب نتوما اللون اللي بغيتو. تجي مذهبه كتجي زوينه. وهذا ما البنات، هذه هي معقوده صراحه كتجي زوينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها. كتجي مقرمشه من برا كما كتشوفوا هنايا، كتجي مقرمشه ومن الداخل كتجي رطيبه وزوينه وما تجيش شاربه الزيت. انا دابا غادي نصايب معكم لي ساندويتش بالباكيت اللي صايبت معكم البارح ان شاء الله. دابا غادي نعمر لي ساندويتش اللي شاركت معكم. انا قسمتهم تيبغي كيجيو خفافتين هنايا والخبز رطيطب. اول حاجه غادي ندير واحد المعلقه ديال لاصوص، غادي نفزك الخبز بحال هكا. هنا راه عندي سي زيتون خدام ها هو. صافي غادي نعمر المعقوده بحال هكا وندير عليها لاصوص. تقدروا تغليوها تقدروا تخليوها بارده دابا حيت الحال سخون اصلا. صافي وغادي ندير من فوقها شويه ديال الزيتون. وها هو الساندويتش ديالنا كيكون واجد. نصايب معكم واحد اخر كما شفتوا الخبز راه كيجي زوين بزاف. غادي ندهن باش كنرطبوا الخبز بحال هكا وكنحط المعقوده. بعد الريحه يا سلام، ما قدرتش كنت نشارك معكم الريحه، راه بحال الا جالسين في شي مطعم ديال المعقوده. المهم بحال هكا وكنديروا الزيتون كذلك. صافي انا حليت الباكيت كامل، تقدروا نتوما ما تحلوش من هنايا. المهم اللي بغيتو صافي هكا غادي نكمل الساندويتشات ديالي كامل. البنات هنايا ساليت وجدت لي ساندويتش صراحه جاو زوينين بزاف. ها هما عمرتهم قاديتهم مزيان وصافي بصحه وراحه. نتمنى انكم تجربوهم ان شاء الله، اكيد غادي يعجبوكم. تهلاو في راسكم، خليتكم على خير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده.